مساء الخير أحبائي وأعزائي مع قناتكم قناة الملكة والأمير. هربت وتركت ليكم الحجاب. أجرأ تعليق لماهر يوسف على هروب أمينة الإيطالية. هروب الإيطالية أمينة من الفيوم ورجعت لإيطاليا، فكان تعليق ماهر يوسف عبر حسابه الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك جريء قوي زي كل مرة، وهو بيقول إن هروب الإيطالية أمينة من جنة الفيوم إلى حواري روما التعيسة. هربت أمينة وتركت جنة المجتمع والإعلام المصاب بالسعار الديني. فقد قام الإعلامي المصري بتصوير الأمر وكأنه فتح لروما وانتصارا للمسلمين في غزوة الفيوم، وقال وطبعا كلمة السر في ايه؟ في حجاب أمينة وانها اسلمت، وهو شعور بالزهو ده ناتج عن النقص وفقدان الثقة بإيمانهم. قام الإعلام بتصوير الأمر وكأن الإيطاليين واقفين على أبواب السفارة المصرية عشان يخشوا في الدين الإسلامي أفواجا، والتمتع بالمجتمع المصري المتدين طبعا. وهربت أمينة وتركت لكم الدين الإسلامي وتركت الحجاب وتركت الفيوم، فماذا أنتم فاعلون؟ والكاتب ماهر يوسف هاجم الجمهور اللي استمد قوة إيمانه من اعتناق أيضا المذيع الكويتي محمد المؤمن المسيحية واعتناق أمينة الإيطالية بالإسلام، وقال إن أمينة الإيطالية اللي اعتنقت الإسلام ومحمد المؤمن الإعلامي الكويتي اللامع اللي اعتنق المسيحية. عندما تستمد قوة إيمانك من اعتناق شخص ما لديانتك فإيمانك باطل. ليه؟ لأن الإيمان المبني على العواطف وليس عن العقل هو إيمان باطل. وبيقول كمان ليكن الدين أمر شخصي يخص صاحبه بعيدا عن هرتلات الإعلام والدرويش، بينما التهديد بقتل الشخص اللي يترك دينه فهو ما يشبه ما تقوم به عصابات المافيا من قتل من يخرج عنها. الحقيقة كلام جريء جدا جدا، وكلام كله فيه نوع من المصداقية، لكن مش معنى كده ان حد يقدر يفرقنا او يعمل تفرقة بين الاخوة المسيحيين والمسلمين، لان احنا بقالنا الاف السنين اخوات، الاف السنين بنحب بعض، الاف السنين ايد واحدة، ودخلنا في حروب يدا بيد، ودمنا سال مع بعضنا، دم المسلم مع المسيحي والمسيحي مع المسلم. وتحيا مصر وتحيا مصر وتحيا مصر. وهنتكلم بموضوع الأخت حنان ترك اللي حرمت الحاجة الساعة الشويبس على أساس إنها بدعة وهرطقة، وهكمل لكم الفيديو. بس ما تنساش تشترك في قناتكم قناة الملكة والأمير اللي هي بدونكم ما تكونش أي حاجة. قناة الملكة والأمير بجمهورها ومحبيها لم تكن شيئا، الملكة هي العذراء وماري جرجس الأمير. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وهنكلمكم برضو عن موضوع تاني، الناس اللي مصورة القديس ماري جرجس على كأنه عنتر ابن شداد، والاستهزاء بصور القديسين، ومواضيع تانية كتير كتير كتير. تابعني وهتعرف حاجات كتيرة وهتعرف الدنيا ومدى الاستهزاء بالقديسين، وسواء كانت ناس يعني متغفلة عن الأمر، ولكن أنا عارف إن أنا بيكم هنكبر وهنوصل مع بعضكم. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم من كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم أمين. وهنكمل موضوعنا. مساء الخير أحبائي وأعزائي، وكل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين بمناسبة الكريسماس. هابي نيو كريسماس. الجنان وصل لأقصى الحدود. حنان ترك
بفتوى جديدة الشويبس حرام، وإحدى المتابعين ترد عليها بالدليل. وصل الجنون إلى حنان ترك بفتوى جديدة. ظهرت الفنانة حنان ترك بفتوى جديدة وهي تحريم شرب الشويبس جولد، وقالت من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: من شوية كنت بشرب شويبس جولد، فدخلت في السير أجيب صورة ليه أنزلها ستوري وعليها كوميك عن قد إيه أنا بحبه وبشربه كل يوم. فجأة ظهر لي في السيرش شويبس جولد حرام أم حلال. طبعا تنحيت هو ممكن يكون حرام ليه، أو تنحت بتقول تنحت هو حرام ليه. دخلت قريت عنه اكتشفت إن في تكوينة حاجة اسمها حشيشة الدينار، وده نبات بيدخل في تخمير البيرة وفي جزء بسيط من التخدير. وأضافت وقال: افتكرت وقتها حديث رسول النبي الإسلام وسلم ما أسكر كثير في قليل حرام، يعني الحاجة اللي بتسكر لو شربنا منها كتير فهي حرام، حتى لو شربنا منها جزء صغير وما سكرناش. وهنا تحضر جملتي الشهيرة إن الصحابة رضي الله عنهم كانوا بيسيبوا 19 الحلال مخافة الوقوع بالحرام، فما بالك في شك يبقى تركت أولى. وقتها وقفت وقلت سبحان الله، كنت داخل أكتب بوست حلو عنه ويمكن كان هيشجع ناس كتير إنها تشربه. فجأة قررت أبطله وأحذر الناس منه بكلمة ربنا قدر أن عيني تقع عليها. فردت عليها إحدى المتابعين حنان آغا قائلة: كلامك غلط، والله 72% البيرة جاء في المعجم الوسيط حشيشة الدينار نبات معمر من فصيلة القنبيات، ينبت بالشرق ويزرع في أوروبا، وحيث تشتمل مخاريط أزهاره في تعطير الجع. وهذا وحده لا يعني الحكم بحرمتها، فهي نبات معروف من قديم ويؤكل. قال ابن سيدة في المحكم والمحيط الأعظم أنجل: بقاله بالشام نحو الهليون وكل مسلوق. ثم لو فرض إنها مسكرة أو مخدرة ودخلت في صناعة دواء أو غذاء ويزرع في أدوية وفي أوروبا حيث تشتمل مخاريط أزهاره في تعطير النرجع. وهذا وحده لا يعني الحكم بحرمتها، فهي نبات معروف من قديم وبناكله. قال ابن سيدة: قلنا بقاله بالشام نحو الهليون وكل مسلوق. ثم لو فرض إنها مسكرة أو مخدرة ودخلت في صناعة دواء أو غداء بنسبة ضئيلة مستهلكة لا يظهر أثرها، أو استحالت أثناء التصنيع إلى مادة أخرى، تحولت يعني إلى مادة أخرى غير مسكرة، فعندئذ لا حرج في تناول هذا الدواء أو الغذاء. وراجعي في الفتوى: من شوية كنت بشرب شويبس جولد. ده الأخت حنان ترك اللي خلاص مخها ضرب وبعجر على الآخر، حاجة غريبة وحاجة غير عادية. حنان ترك خلاص توغلت ودماغها طارت وما بقاش عندها غير الفضا ووجع الدماغ. واضح ان الهوس دخل لها وحاجات غريبة: تحريم التهنئة على المسيحيين، تحريم الكريسماس، تحريم الأعياد، تحريم المسيحيين انهم يكونوا رؤساء، تحريم كأن المسيحيين دول عبيد اللي جابوها او تقولوا خدامين امها. فشوية وتكتب على المحل اللي كانت بتبيع فيه حاجات ممنوع الدخول لغير المسلمين. يعني دي خلاص واضح انها غلبت الداعشيين، واضح انها غلبت السلفيين، واضح ان دماغها حصل لها هوس. بنقول لك يا حنان يا ترك إن اعتزلت الفن بعد قضيتك وبعد قضايا الآداب اللي كنت فيها، الناس اللي بتقول إنك إنسانة محترمة، ده إلهام شاهين نفسها قالت إن السينما فيها أو كلها مش نظيفة، يعني لازم بيبقى فيه قبولات وأحضان ولشخص هو ليس زوجك. بنرجوكي وبنتوسل إليكي وبنطلب منك أرجوكي خرجينا من دماغك وخرجينا من الفتاوي الرهيبة اللي انت بتعمليها. خليكي في حالك، اذكري ربنا، اعملي جامع أو مسجد
واقعدي اخدمي الناس اللي بتصلي، تبرعي بالفلوس اللي انت عاملاها دي لاي ناس فقراء، ناس محتاجه، ناس عامله اي حاجه، اخدمي ربنا. اكيد ربنا بدل ما الشيطان يبتليك بهوس في دماغك ويجيلك خلل عقلي في مخك، قربي من ربنا وصلي له، يمكن ربنا يفك عنك وعن اثرك اللي بيحصل لك وعن الهوس اللي انت فيه. سامحوني ان كنت بتطاول بالالفاظ الجارحه دي، لكن خلاص الواحد جاب اخره. شويه شويه هتيجي تقول لنا الميه اللي نازله من الحنفيه حرام، طب وبعد ما بعد كده هنعمل ايه؟ ولا هتيجي تقول لك اصل البسله حرام، اصل الذره الشام حرام، اصل هوس. وزي ما الناس بتحرم الجلباب الجلابيه اللي تلبسها، والاخوان ساعات بيلبسوا الجلباب فوق الركبه، وانتوا عايزين ايه بالظبط؟ يعني انا مش فاهم، عايزين توقعوا بين المصريين وبين بعضهم؟ احنا لما صدقنا بدأنا نتقدم وبنعلى وبنكبر. مصر بدأت تقف على رجليها وبدأ يحصل فيها انتعاش. انت ارجوكي خليكي في حالك بدل ما تخشي في موضوع ازدراء الاديان. اديكي شايفه السما المصري بتبوس الجزم وبتبوس الدنيا، عشان هي كانت متخيله ان مصر مش هتقرب ناحيتها. دخلت السجن وقاعده مع البنت اللي هي بتاعت الاداب دي، اللي كانت عايزه تضيع بنات مصر. مصر قويه بقضائها، مصر قويه بجيشها، مصر قويه بالداخليه بتاعتها. واحنا كمان كمسيحيين مش هنسمح لك انك توقعي بيننا وبين اخواتنا المسلمين، لان احنا اخوات بقالنا الاف السنين مع بعضينا. فمين انت يلي جايه توقعي ما بيننا؟ لا، انا كل اللي انا بقوله ان احنا في ايام مناسبه وداخلين على سنه جديده، وبنطلب من ربنا ان يقف جنبك ويبعد عنك الهوس والخلل، وهترجعي وتقولي اصل الصفحه دي مش صفحتي. لو مش صفحتك سهل قوي انك تبلغي عنها وتقفليها، ده انت فنانه كبيره وليكي وضعك وليكي برستيجك. ارجوكي خليكي بحالك، خليكي في نفسك. مش هنتكلم تاني اي فتاوي هتخرجي بيها جديده. انا عن نفسي مش هسكت وهبتدي اتكلم، والمحامين المسيحيين مش هيسكتوا، واخواتنا برضو المحامين المسلمين مش هيسكتوا على ازرائك للاديان وازرائك للمسيح. القرآن بيعترف بالسيد المسيح وبيعترف بيه ان كان رسول او ان كان نبي او ان كان اي حاجة، فهو مولده ليه مناسبة جميلة. والسيد المسيح نزل بشر بربنا وبسلام، وخلى تلاميذه يبشروا بدون اي قوة او بدون اي حاجة او بدون يعني شتيمة او الفاظ. وان كان هناك القس بطرس زكريا او زكريا بطرس، يعني لم اتذكر اسمه، بيحاول ان هو يذيع الفتنة هو ببلد اخرى، لكن محدش هيوقع ما بيننا، لا بطرس زكريا ولا حنان ترك ولا اي حد، لان المسيحية بتبشر بالسلام. بالسلام. ميلاد المسيح جه للسلام، جئت لأكمل لا أنقذ كما قال المسيح. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم. آمين.